السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا بيكم فيديو جديد. لو بتشوفنا اول مره اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان توصلك كل اشعارات بالفيديوهات اللي احنا بننزلها. شير ولايك للفيديو. يلا بينا نشوف حاله الطقس بكره باذن الله. حاله الطقس المتوقعه باذن الله غدا الثلاثاء بالاسكندريه 7/1/2020. من المتوقع أن تستمر حالة عدم الاستقرار غدا، ويستمر انخفاض درجات الحرارة ونشاط سرعة الرياح الذي قد يصل إلى 45 كيلومتر في الساعة، مما يزيد الشعور بالبرودة، ليسود طقس بارد نهارا شديد البرودة ليلا، والفرص مهيئة لسقوط الأمطار الغزيرة وأحيانا أمطار رعدية خاصة في فترة المساء غدا. وتبدأ فرص سقوط الأمطار الخفيفة إلى متوسطة من منتصف الليلة وحتى فترة الظهيرة، لتصبح بعد ذلك أمطار غزيرة. أما عن حالة البحر فهي غير مستقرة وغير صالحة للأنشطة البحرية، حيث من المتوقع أن يصل ارتفاع الأمواج إلى 6 أمتار والله أعلم. تحذيرات مهمة جدا، الناس اللي عندها حساسية من الأتربة أو حتى كمان عندها جيوب أنفية لازم يكون معاها كمامة. كان ده احنا حذرنا منه امبارح، لازم يكون فيه كمامة علشان الأتربة اللي ممكن تكون موجودة في الجو. الناس اللي تمشي في الأرض تخلي بالها كويس جدا جدا، ويفضل كمان انها تبعد عن الأعمدة، أعمدة الإنارة، لافتات الإعلانات، كابلات الكهرباء، برك المياه، أو حتى أي مباني ممكن تكون متهالكة، ممكن لا قدر الله ان هي تسقط منها أجزاء بسبب الأمطار أو حتى الرياح. كمان تقل هدومك كويس جدا، ويكون معاك جاكيت عشان تحمي نفسك من الامطار في حالة ان انت كنت في مكان مكشوف ومعرض لان الامطار تكون بتيجي عليك. تحذير تاني للناس اللي هتسوق العربيات بكرة، تخلي بالك كويس جدا وانت سايق العربية واحدة واحدة على مهلك، خصوصا وقت سقوط الامطار. واخيرا درجات الحرارة المتوقعة لبعض المحافظات المصرية: القاهرة العظمى 16 والصغرى 9، بورسعيد العظمى 16 والصغرى 11، البحيرة العظمى 16 والصغرى 9، سيناء العظمى 16 والصغرى 3، الفيوم العظمى 17 والصغرى 7، بني سويف العظمى 17 والصغرى 6، سوهاج العظمى 19 والصغرى 4، الأقصر العظمى 21 والصغرى 7. ولحد هنا نشرتنا تكون خلصت. اشوفكم على خير ان شاء الله. لو كنت بتشوفنا لاول مره ادعمنا واشترك في القناه وفعل زر الجرس، لايك وشير للفيديو عشان غيرك كمان يستفاد. لو كان عندك اي استفسار ممكن تسيبولي تحت في التعليقات وان شاء الله هرد عليك. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.